زاكي ومعك حشيشه، واش تقول في الموضوع هذايا؟ خاوتي والله راني نقول لكم من قلبي، سما ماشي راني نزوخ عليكم وكذا. حقبيت ربي حقبيت ربي، مانيش حاب نزيد نسوق ال moto. سما راني ننصح في خاوتي قاعدين، ال moto ما راهيش ترحم والعباد تاعنا ما راهمش يرحموا. خاوتنا كل سمانه يموتوا خويا، 3 في سمانه، 4 في سمانه، بزاف علينا، ماتوا كاع خاوتنا. انا باذن الله هذا الفيديو ما حش نزيد قاعدين خاوتي، فهمت؟ هذا الفيديو باذن الله ما نزيدش نسوق خويا. ونتلاقاو العشية في فيسبوك، هذا نبعث لكم في فيسبوك. وخاوتي بسم الله، on sait jamais طحنا ولا كش ما صرالنا ولا. كانوا معنا بعد.